السلام عليكم. هعمل طريقة البصارة المصرية على أصولها بأسهل طريقة، الأكلة الشعبية. طبعا بيتعمل بالفول المدشوش وبأسهل طريقة. معايا نص كيلو فول مدشوش ومغسول كويس جدا، حزمة بقدونس وكزبرة وشبت، وباخد الورق بس بتاعهم، بصلاية متوسطة، 3 فصوص توم كبار، ومعايا كمان واحدة ماجي لحمة. ممكن تحطي بدل ال3 فصوص حطي 5 فصوص توم على قد فص التوم قد ايه. ومعايا بصلاية عشان هعمل التقلية، ومعلقة كزبرة ناشفة ومعلقة توم مهروس أو مفروم. طبعا معايا كوباية إلا ربع مية، وبزود كمان نص كوباية عليه لو محتاج. ومعايا معلقة كبيرة نعناع، ومعايا كمون، كزبرة ناشفة، فلفل اسود، وملح، وشطة طبعا، وشوية زيت علشان التقلية. حطيت كله على بعضه، واخد زي ما قلتلك كوباية إلا ربع مية، وخد كمان عليهم نص كوباية مية، واستوى كويس زي ما انت شايفة. وطبعًا أول ما يبتدي يغلي تبتدي توطّي عليه خالص وتسيبيه يستوي براحته. ونسيت أقول لِك إن أنا حطيت فلفل حامي معاه. دلوقتي هابتدي أعمل التقلية، بانزل بشوية الزيت والبصلة اللي أنا مقطّعاها، بصراحة باحب أقطّعها بإيدي بتبقى حلوة أوي، ونزلت كمان عليها بمعلقة سمنة بلدي علشان تطعّمها، وما باخلّيهاش تحمَر أوي علشان ما تمرّرش منّي، ونزلت بمعلقة التوم وشوية الكزبرة الناشفة، ويا دوبك أشم الريحة، وهابتدي أنزل بشوية من الخضرة اللي كنت شايلاهم علشان التقلية، بيدّوا نَفَس حلو وطعم غير خالص. جرّبي إن أنتِ تحطّي الخضرة مع التقلية، طعمه حلو أوي. دلوقتي بانزل بالزيت ومعلقة السمنة اللي أنا عملتهم في التقلية، بيدّوا نَفَس حلو أوي. وما تنسيش كمان إن أنتِ هتحطّي في الآخر التوابل بتاعتها اللي أنا كنت قايلة عليها. وبعد كده آخر حاجة النعناع الناشف المفروم، بيدّي نَفَس حلو أوي وطعم حلو أوي للبصارة. دي البصارة المصرية، الأكل الشعبي اللي كلنا بنحبه. وطبعًا في الآخر بتحطّي شوية التقلية بعد ما تغرفي في الطبق، وتحطّي فلفل حامي، وطبعًا ما تنسيش النُص ليمونة أو الليمونة اللي بتعصريها كمان عليها. بتقولوا طريقتها صعبة ولكن طريقتها سهلة خالص، وكلها في الحلة الواحدة. وزي ما انتم شايفين أحلى بصارة مصرية أصيلة. ولو أول مرة يشوف القناة يدوس لايك وسبسكرايب وتفعلي الجرس، وتستنيني في فيديوهات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.